منين شفنا واحد المجموعة د الروابط المنطقية خصنا ندمجوهم مع بعضياتهم، فإلا ربطنا دي بروبوزيسيون عن طريق لي كونيكتور لوجيك غنقدروا نقادو تركيبة أكبر تنسميوها عبارة قضوية اكسبرسيون بروبوزيسيونيل أو صيغة قضوية فورمول بروبوزيسيونيل. وأسهل طريقة باش أنك دير تقييم لشي اكسبرسيون بروبوزيسيونيل هي أنك تقسمها لبارتيات صغار، وتقدر تستعمل حتى الأقواس أو المعقوفات باش تجمع شي أجزاء من هاد العبارات بوحدهم، وهذا غيخلينا بشكل طبيعي أننا نحاولوا نرتبوا العمليات اللي كاينين في هاد ليزيكسبرسيون. اولا اي حاجه كاينه ما بين الاقواس ستاخذ الاسبقيه على الاخرين. ثانيا تنديروا التقييم لكاع عمليات النفي اللي كاينين يعني لي نيغاسيون. ثالثا لي كونجونكسيون من اليسار لليمين. واخيرا لي ديسجونكسيون حتى هما من اليسار لليمين. ضروري نشوفوا مثال كالعاده باش تبان. نعتبروا هذه العباره بي وليس كو او ليس بي وكو، بي نون كو و نون بي اي كو. نفترضوا ان بي صحيحه وكو خاطئه، يعني غتولي فغي نون فو و نون فغي اي فو. اولا نشوفوا القيمه ديال بي اي كو اللي داخل الاقواس. فغي اي فو تتساوي فو، عقلتوا علاش؟ وغتولي دابا فغي نون فو و نون فو. من بعد ندوزو نشوفوا القيمه ديال لي نيغاسيون. الحالات بجوج عندنا نون فو واللي تتساوي فغي، الو غتولي هي فغي اي فغي و فغي. من بعد نشوفوا لا كونجونكسيون اللي هي فغي اي فغي اللي تتساوي فغي. واخيرا ديسجونكسيون اللي هي فغي و فغي اللي تتساوي فغي. الوغ العباره كامله صحيحه. بالاستفاده من ترتيب العمليات اللي درنا اننا نبسطوا العبارات ديالنا. ولا حيدنا الاقواس الغير الضروريه نقدروا نديروا جدول ديال الحقيقه لهاد ليكسبرسيون. وهنايا غيبان لك علاش نقسموا ليكسبرسيون الكبيره لخطوات صغار. نرسموا جدول الحقيقه التقليدي للبي اي كيو في كل خطوه درناها. اولا داكشي اللي كاين داخل القوس بي اي كيو، وهذا ديجا شفناه في الحلقه اللي فاتت. ثانيا لي نيغاسيون يعني نون كيو نون بي اي كيو، وهنايا كيف ما سبق وذكرنا في النيغاسيون غير تنقلبوا القيم ديال الحقيقه اللي عندنا. ثالثا الكونجونكسيون اللي هي بي نون كيو. واخيرا ديسجونكسيون اللي هي العباره الكبيره اللي عندنا. في الاخير يعطينا هذا الجدول الكبير اللي قدامكم. دابا كاينين جوج عبارات على وجه الخصوص بغيتك ترد ليهم البال، لا نيغاسيون ديال بي اي كيو ولا نيغاسيون ديال بي او كيو. شنو تظن ان هاد الجوج غيكونوا كيساويو؟ وقف الفيديو واحد دقيقه وحاول تجاوب. نفكروا فيهم بشكل حدسي شويه. نعتبروا ان بي هي غنعس دابا وكو هي منين نفيق غنهز نقرا. افترض ان ماما جالسه تتغوت على خوك الصغير باش يهز يراجع وناض قال لها غنعس دابا ومنين نفيق غنهز نقرا. امتى تظن ان خوك كان غير تيكذب؟ غيكون تيكذب الا ما مشاش نعس دابا او الا منين فاق ما هزش يقرا. الاحتمالات بجوج يعني انه كان غير تيكذب باش يسكت ماما. يعني لا نيغاسيون ديال بي اي كيو هي ليس بي او ليس كو، نون بي و نون كو. نعتبروا هاد المره ان بي هي غنقرا الماط وكو هي غنقرا الفيزيك. افترض هاد المره ان خوك الصغير جبد الكتوبه قدامه وسولاتو ماماك شنو غتقرا دابا، قال لها غنقرا الماط او غنقرا الفيزيك. بالطبع لحقاش انت خطير في المنطق عرفتي انه كان تيقصد او الاحتوائيه و انكلوزيف. الو امتى تظن ان خوك كان غير تيكذب عاوتاني؟ لاحظتي ان خوك خلى الكتوبه د الماط وما قاسهمش، ولكن انت عارف انه الا ما قراش الماط وقرا الفيزيك راه تيبقى صادق. المهم بقيتي حاضي معاه ولقيتي انه ما قاسش حتى الكتوبه د الفيزيك وناض هز التليفون. يعني كان غير تيكذب ثاني باش تميك عليه ماماك. دونك ما قراش الماط وما قراش الفيزيك. الوغ النيغاسيون ديال بي و كو هي ليس بي وليس كو، نون بي اي نون كو. هاد جوج قواعد تيتسموا بقوانين دي مورغان، لي لوا دي مورغان، واللي تسموا باسم عالم الرياضيات والمنطق البريطاني اوغوستوس دي مورغان، اللي كان اول واحد عرفهم رسميا. الاول غيبانوا لك انهم ماشي شي حاجه اللي كبيره بزاف لدرجه انك تسميهم بسميت شي حد، ولكن عندهم استعمالات كثيره من يتعلق الامر بالمنطق والمجموعات. وبالمناسبه تقدر تحقق من قوانين دي مورغان بالزربه عن طريق الطابل دو فيغيتي. نشوفوا الاولى. اولا خصنا نقادوا الجدول بالنسبه لنون بي اي كيو. بي اي كيو سهله، فغي فو فو فو. ومن بعد النفي ديالها اللي هو سهل اكثر، فو فغي فغي فغي. اجي دابا نقادوا الجدول بالنسبه لنون بي ونون كيو. نبداو بنون بي، فو فو فغي فغي. ومن بعد ندوزو لنون كيو، فو فغي فو فغي. ومن بعد نستخدموا هاد جوج اعمده باش نلقاو نون بي ونون كيو، فو فغي فغي فغي. لاحظتي شي حاجه؟ جدول الحقيقه ديال هاد الجوج هو تماما نفس الشيء. الوغ تقدر تقول ان نون بي اي كيو مكافئ ل او لا ايكيفالون ا نون بي و نون كيو. وبهذا الشيء نتايا شفتي طريقه لاثبات التكافؤ ليكيفالونس ديال جوج العبارات المنطقيه، وتتسمى البرهان بجداول الحقيقه، بروف باغ دي طابل دو فيغيتي. حاول تبرهن على قانون مورغان الاخر براسك، لا نيغاسيون دو ديسجونكسيون.